هاي كيفكن يا حلوين؟ ورجعت بوصفة جديدة واللي هي مخلل الفاصولية. اليوم رح نطبق الوصفة سوا. إذا أول مرة بتشوفوني اشتركوا بالقناة و like و share إذا حبيتوا وصفاتي. وهلأ خلونا نبدأ الفيديو. أول خطوة طنجرة فيها مي مغلية، منسقط الفاصولية، نتركها تغلي لمدة 5 دقايق، بعدين منصفيها ونسقطها بمي متلجة ونتركها لمدة 4 دقايق بالمي. بمطربان إزاز حصرا منسقط 5 سنان توم، ومنبلش ننزل الفاصولية بالطول بهذا الشكل. وبنصح تكون الفاصولية بلدية لأنه بتعطيني قرشة كتير طيبة. وبضيف عليهم 4 سنان توم ومعلقتين كبار ملح صخري ونص فنجان خل تفاح. وهلأ منضيف المي وبغمرها لكامل المطربان، ومنسكر الغطا ومنقلب المطربان لتختلط معنا المواد كلها يلي ضفناها. يا عيني على هالمنظر شو حلو. طبعا بنتركه لمدة 15 يوم بدون ما نفتح عليه. وهي معنا المخلل بعد 15 يوم. عطوني رأيكم واكتبوا لي بالتعليقات حدا منكم عمل مخلل فاصولية وكيف طلع معكم. وهلأ وصلت معكم لنهاية الفيديو، نلتقى بوصفة جديدة وبفيديو جديد، ومن هون لوقتها تبقوا بألف خير. سلام.